عندك شركة وباغي تشري معدات أو سيارات ولكن الميزانية ما كافياش، الحل ممكن يكون هو ال leasing. ال leasing هو واحد النوع من التمويل كتعطيه شركات خاصة كيمكنك تستافد من السيارة أو الآلة أو التجهيز المهني، وكتخلص عليه بالتقسيط كل شهر بلا ما تخلص الثمن كامل من الأول. كتوقع عقد مع شركة ال leasing وكتستافد من المعدات وكتستعملها في خدمتك، وفي نهاية العقد تقدر ترجعها أو تشريها بثمن رمزي. شنو الزوين في هاد الطريقة؟ أول حاجة ما كتأثرش على الكاش ديال الشركة، كتحافظ على السيولة، والمصاريف الشهرية كتدخل في المصاريف القابلة للخصم الضريبي، وتقدر تطور نشاطك بلا ما تشد كريدي اللي يكون ثقيل وتقل الشركة. بالمختصر، ال leasing كيعطيك فرصة توسع مشروعك وتستثمر في المعدات بطريقة ذكية ومريحة. لكن قبل ما دير أي عقد قارن العروض وراجع الشروط وخذ استشارة إذا ما كنتيش متأكد.